الحمد لوليه والصلاة على نبيه والوزن والعدل والفضل والنظم والعزم بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإتقان وبإيمان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدة وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونصب وسوف في الكمال لا شريك له ولا نذير له ولا مثل له ولا مثال له ولا وزير له ولا مقارن له ولا مقاسم له ولا مداني له ولا مضارع له ولا جلد بلد ولد جسب رسو نسم حسم له ولا مقارن له ولا مقاسم له ولا مداني له ولا مضارع له ولا صناظر ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يشرك في ذواته وصفاته وأعداته وآياته أو يتبرك بخيره من نبي ولي وتقي ونسي وحسين وجميل وصغير وكبير وفعليه خسران والأبال ثم نشهد أن سيدنا ونبينا وسندنا ومولانا وأيدنا مخدومنا ممذومنا معصومنا مقصومنا مقصودنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأنوار الخلق من الحسن والصدارة والولاية والحكاية والعناية والهداية والإمامة والأمامة ثم نشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومحبوبنا ومقصودنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا قال أيضا إلى موض آخر بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قال الله تعالى شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد अगर तू रहम करे ज़ुबां पे बात ऐसी दे अगर तू रहम करे ज़ुबां पे बात ऐसी दे जो दिल पे असर करे बलगल उला भी कमालिही कशफत दुजा भी जमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।